مرحبا واهلا وسهلا فيكم بدرس جديد على قناة سيلينكو. بدرسنا لليوم رح ناخد كيف منعرف عن شخص ما او منقدم شخص ما بريزونتي كيلكان. نحن بالدرس الماضي كنا اخدنا كيف منعرف عن حالنا بطريقة بسيطة وسهلة، وهذا الدرس حناخد كيف منعرف عن شخص تاني، لأنه هدول بعتبروا من أكتر المواضيع أو أكتر المواقف اللي ممكن تعترضنا بحياتنا ونضطر فيها نحكي بالفرنسي. أنا أول شي نعرف عن حالنا، بعدين نعرف عن شخص لشخص تاني. إذا ما كنتم مشتركين بالقناة اشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس لحتى يوصلكم إشعارات بالفيديوهات أول ما ينزلوا. بهذا الدرس رح ناخد عدة مقاطع، وكل مقطع فيه حيكون عن تعريف عن شخص ما. أول مقطع واللي هو بريزونتي بيير. بريزونتي بيير يعني بدنا نقدم بيير أو بدنا نعرف عن بيير. فنحن إذا نعرف عن شخص أول شي نقول شو اسمه. حنبلش. Il s'appelle Pierre. Il a 20 ans. Il habite à Paris. Il est étudiant. Il parle anglais et français. Il est grand et beau. Il est intelligent. Il aime jouer au tennis. Son anniversaire est le 15 octobre. J'aime mon ami. هم شخص عم بيعرف عن بيير، فعم بيقول il s'appelle Pierre، هو اسمه بيير. il a 20 ans، عنده أو عمره 20 سنة. il habite à Paris، هو يعيش في باريس. il est étudiant، هو طالب. il parle anglais et français، هو يتحدث الإنجليزية والفرنسية. il est grand et beau، هو طويل وجميل. il est intelligent، هو ذكي. il aime jouer au tennis، هو بيحب يلعب تنس. son anniversaire est le 15 octobre، يوم عيد ميلاده أو ذكرى عيد ميلاده هي 15 أكتوبر أو تشرين الأول. j'aime mon ami، أنا أحب صديقي. هذا النص موجود مع ترجمته بموقع سيلينكو، رح احط لكم الرابط بصندوق الوصف. هيك بتلاقوا كل النصوص والمواضيع اللي رح ناخدهم اليوم بالاضافه لترجمتهم، مشان اذا بدكم تستفيدوا من هاي المواضيع وتتدربوا عليها او تستخدموا منها تقدروا تضيفوها فورا وتلاقوها، وبس تعادلوا على حسب الاصدقاء تبعوتكم شو بدكم تضيفوا على الموضوع او تختصروا منه. هلا حننتقل لنعرف عن ماري. بريزونتي ماري. Présenter Marie. Elle s'appelle Marie. Elle a 22 ans. Elle habite à Lyon. Elle est étudiante. Elle parle anglais, italien et français. Elle est grande et belle. Elle est intelligente. Elle aime danser et cuisiner. Son anniversaire est le 20 novembre. j'aime mon ami. هون احنا بنعرف عن ماري. elle s'appelle Marie، هو اسمها ماري. elle a 22 ans، عندها أو عمرها 22 سنة. elle habite à Lyon، هي تسكن أو تعيش في ليون. elle est étudiante، هي طالبة لأنه féminin ضفنا آخرتها. elle parle anglais, italien et français، هي تتحدث الإنجليزية الإيطالية والفرنسية. elle est grande et belle، هي طويلة وجميلة. grande ضفنا لأنه féminin، والفيمينا للأدجكتيف beau اللي هي جميل هي belle بالفيمينا. elle est intelligente، هي ذكية، كمان ضفنا آخرتها للفيمينا. elle aime danser et cuisiner، هي تحب الرقص والطبخ. son anniversaire est le 20 novembre، ذكرى عيد ميلادها أو يوم عيد ميلادها هو 20 تشرين الثاني أو نوفمبر. j'aime mon ami، أنا أحب صديقتي. هلا بالفكرة أنه نحن مثل ما قلنا وقت يكون البرونوم بوسيسيف اللي هن مون ما تون تا إلى آخره، إحنا كنا أخذينهم بدرس مفصل رح أحط لكم رابطه بصندوق الوصف. كمان كنا أخذين إنه وقت يكون الاسم اللي جاي وراء البرونوم بوسيسيف فويل، فبنستخدم تبع الماسكولين.
فهون هي صح فيمينا بس أنا ما فيني أقول مامي، فإجباري بدي أقول مون أمي، بس بالمقابل أنا ضفت آخرتها اللي هي بتدلني إنه هي صديقتي فيمينا. فالبرونون بوسيسيف هون استخدمنا مون لأنه ما فيني حط دو فويل ورا بعض، والأمي هي الفيمينا لأنه آخرتها هلا حننتقل لبريزونتي مجد. Présenter مجد. Bonjour, je suis Pierre. Voici mon ami. Il s'appelle Majid. Il a 30 ans. Il est syrien. Il vient de Damas. Il habite à Marseille. Il travaille dans une grande entreprise. Il aime jouer de la guitare. Il est gentil et aimable. هون حنعرف على مجد اللي عم بيعرف عنه هو بيير، فأول شي بيير عرف عن حاله. Bonjour, je suis Pierre. مرحبا أنا بيير. Voici mon ami. هون voici مثل يعني هذا هو صديقي، وجنبه مثلا voici mon ami عم بيأشر عليه ويقول هذا صديقي. Il s'appelle مجد، هو اسمه مجد. Il a 30 ans، هو عمره 30 سنة. Il est syrien، هو سوري. Il vient de Damas، هو جاء من دمشق. Il habite à Marseille، هو يعيش أو يسكن في مرسيليا مارسي. Il travaille dans une grande entreprise، هو يعمل في شركة كبيرة. Il aime jouer de la guitare، هو يحب أن يعزف على الجيتار. Il est gentil et aimable، هو لطيف ومحبوب، يعني هو محبوب من قبل الآخرين. طبعا هذا النص موجود مع ترجمته كاملة بموقع سيلينجو، مثل ما قلت لكم هحط لكم رابطه بصندوق الوصف ليسهل عليكم ترجعوا له، بس بتكونوا مع الترجمة الخاصة فيه. هلا حننتقل لبريزونتي سارة. بريزونتي سارة، التقديم أو التعريف عن سارة. Salut, je suis Claire. Voici ma nouvelle amie. Elle s'appelle Sarah. Elle a 25 ans. Elle est syrienne. Elle vient d'Alep. Elle habite à Nice. Elle travaille dans un restaurant. Elle aime lire. Elle est très gentille. هون كلير هي اللي عم تعرف عن سارة، فبتقول Salut, je suis Claire. مرحبا اسمي كلير. Voici ma nouvelle amie. هي صديقتي الجديدة. Elle s'appelle Sarah. اسمها سارة. Elle a 25 ans. عمرها 25 سنة. Elle est syrienne. هي سورية. هون نحن ضفنا N E لأنه سارة فيمينا، فالجنسية كمان بتقلب إذا كان الشخص مذكر أو مؤنث، فبنستخدم سيريان للمذكر سيريان للمؤنث. Elle vient d'Alep. هي جاءت من حلب. Elle habite à Nice. هي تعيش في نيس. Elle travaille dans un restaurant. هي تعمل في مطعم. Elle aime lire. بتحب القراءة. Elle est très gentille. هي لطيفة جدا. هيك بيكون خلص درسنا لليوم اللي تعرفنا فيه كيف منعرف على الأشخاص بطريقة بسيطة وواضحة وممكن نستفيد منها كتير بحياتنا اليومية. إذا عجبكم الفيديو ما تنسوا تعملوا لايك، تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس لحتى يوصلكم إشعارات بالفيديوهات أول ما ينزلوا. النصوص اللي أخذناهم اليوم أو فينا نقول المواضيع كلها موجودين مستند بموقع سيلينجو، رح أحط لكم رابطه بصندوق الوصف لحتى تستفيدوا منهم، بالإضافة للدرس الماضي اللي نحن أخذنا فيه كيف منعرف عن حالنا كمان لأنه رح يفيدنا كتير. إذا النوع من الفيديوهات عجبكم وعم تحسوا حالكم عم تستفيدوا منه، حطولي بالتعليقات لحتى نتابع بهي السلسلة. وإذا كان عندكم أي سؤال استفسار أو اقتراح حطوليها بالتعليقات وأنا بجاوبكم عليه. بتمنى لكم دراسة موفقة وإلى اللقاء بفيديوهات قادمة.